غلبتك بالتعاون، غلبتك بالتعاون. لك سوى التعاون. بدي اقول لك ودي وين صارت؟ ودي ولك ودي وين صارت؟ بعد لا تضربني. نحست. لك بعد لا تضربني. شوف ضربني، باوع باوع. هاي صار ليش شالحها؟ ما من شالحها. اوه اوه. لكم شنو هاي؟ شالحها. شنو هاي؟ وين يعني رحتي؟ دقيقتين اروح للمطبخ اسوي شاي، اجي القاكم شو مسوين؟ يلا مو نعسنا. نعست؟ يلا تعال خلينا نكمل السالفة، تعال. حط راسك، ايش كبره؟ انت مو شفته على قد ايدك تضرب بيه، فهمت؟ هو ضربني، هو ضربني، كذب علي، ياكل الصوت. خلينا نسولف. خلاص. وين سولفي. وصلنا؟ باب الشرجي. ها اي. ويوم من الايام إيه. اجى هو بيبان. زين. ولقى الاميرة مربوطة. اقول لك انت ما عندك سالفة غير بس هو بيبان وهو بيبان. دخل لي سواليف كل شوية وقاطعها. شنو يعني ما عجبتكم السالفة؟ يلا انخمدوا. عوفش منا، عوفش عوفش، كملي كملي السالفة. اي بعدين سوى بالاميره. كملي. لما ما اجى ولقاها مربوطة، إيه؟ فكر شلون راح يفكها ويخلصها. شلون راح اقصقص جناحاتك واقلبك دوده مال قز؟ كافي. اقول لك بندي، انت شنو سالفتك؟ تحبين الهوبي؟ اوف اوف يا مايك، لو تفتح قلبي تشوف هوبي هيك متربع وقاعد. ها. واي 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 واي، وندي تحب الهوبي. واي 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 واي. ولك الا قل لامي. لك راح تسمع والله الا قل أمي، لامي شنو؟ اسكت. والله الا قل لامي. لك هاي سالفة خيالية مو حقيقة. خيالية. اي، وهذا ال hero مال هاي القصص. hero منين هذا؟ اوف، شلون اكمل السالفة لو لا؟ انت كل شوي نايم ما تسمع تقول لك hero، لا. من hero هذا؟ خلاص خلاص خلاص، يلا يلا راح خلاص ماكو سالفة، انخمدوا يلا، تعال تنام منا. يلا نام، ماكو قصة بعد. ها يوم. ماما وندي حبيبي، مو قلت لك بعد لا تسولفين لاخوتك قصص كبرى وحبيبتي. هلا. ما يصير. هلا ام وندي هلا، لعد منو يسولف لنا قصص يابا؟ انتم ماما واحد تسولف للثاني يا ماما، انتم تسولفون. وهذا شفتي حتى سولف لنا قصص يا ماما. اسكت اسكت. يوم أنا متعودة، هم صغار لحد الآن أنا أسولف لهم. ما يصير ماما، ما يصير، قلت لك ما يصير. أنا عندي اقتراح، إذا قول. وندي بسولف لنا قصص خلي بابا يسولف لنا. إيه. بابا يسولف لنا، وبابا إلي ما يسولف، قاضيها بس شخير. عمي زين بس شو خير. تعال حبيبي. شفتي قعدتيهم يوم. يلا، خلينا نام. يلا ناموا، ناموا. نام ماما، نام. نام. تعال، تعال، تعال. لكم هاي شنو؟ هاي شنو؟ خوخ؟ سويت روحك نايم. يلا هاي قاعدة، فينكم تقعدون؟